بالنسبه للبنات اللي طلبوا لي كيراتين للشعر، صراحه هاد الوصفه هذه غزاله البنات، غادي تجربوها وردوا عليا الخبر. غادي تعجبكم بزاف بزاف وتعطيكم واحد النتيجه اللي هي غزاله. ما تنسونيش البنات باللايكات ديالكم باش تعم الفائده ويدخلوا الناس جداد، وما تنسونيش كذلك بالاشتراك. المهم تبعوا معايا حتى لاخر الفيديو مع الطريقه وكذلك المقادير وطريقه التحضير. تبعوا معايا حتى لاخر الفيديو البنات. السلام البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. ها انا رجعت لكم تاني فيديو جديد بوصفه جديده، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. قبل ما نبداو البنات ما تنساونيش بالاشتراك في القناه والضغط على الجرس ولايك باش توصلوا بكل جديد ديالي، وما تنساونيش باللايكات وبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم وخوتكم. اليوم بغيت نشارك معكم البنات كيراتين للشعر، صراحه غزال وفي نفس الوقت كيخلي واحد الريحه اللي زوينه في الشعر. نتمنى هاد الوصفه هذه تجربوها. المهم يلا هو معايا المقادير وطريقه التحضير، اكيد غادي تعجبكم. مكونات جد سهله وموجودين في اي دار، تبعوا معايا. بالنسبه للمقادير البنات غادي نحتاجوا الشوفان، اي الخرطال الشوفان البنات ها نتوما اللي كيكون بهذا الشكل هذا. وغادي نحتاجوا كذلك البنات زيت الاطفال، زيت جونسون للاطفال. وغادي نحتاجوا زيت الزيتون، وغادي نحتاجوا كذلك الماء. بالنسبه للماء عاد نقول لكم القياس اللي غادي ديروا في هذا الكيراتين هذا. وغادي نحتاجوا النشا، اي مايزينا. بالنسبه للزيوت البنات حتى التالي نهضروا عليهم ونقول لكم بامكانكم تعوضوهم بحاجه اللي متوفره عندكم في الدار، ماشي بالضروري هادو. المهم تبعوا معايا الطريقه ديال التحضير ديال هذه الوصفه هذه، راه النتيجه غزاله البنات كتعطي. وجربوا وردوا عليا، نستنى التعاليق ديالكم الزوينه في لي كومونتير وتبعوا معايا. بالنسبه للطريقه البنات هنا جبت كاسرونه درت فيها داك الكاس ديال الشوفان. بالنسبه للبنات راه هنايا كنعطيكم مكونات، ولكن داكشي على حساب الشعر ديالكم، يعني شحال ديروا. الا كان شعركم طويل ديروا 2 كيسان ديال الشوفان، اي الخرطال زعما هو الخرطال، يعني الشوفان البنات هو الخرطال بالنسبه للناس اللي ما عارفينوش. غادي ندير فيه كاس ديال الماء، ولكن غادي نضيف الكاس الثاني كذلك ديال الماء، يعني 2 كيسان غادي نضيف له. وغادي ندير لهم معلقه كبيره البنات ديال النشا مايزينا، معلقه اللي تكون كبيره البنات. وغادي نديرها البنات، غادي نخلط هاد العناصر هادو حتى يتجانسوا، وغادي نديرهم فوق النار اللي تكون مهيله حتى يبدا يطربخ مزيان البنات. مهم حتى نوريكم القياس اللي خصو يكون فيه، يعني حتى يعقد. وغادي نوريكم يعني شنو غادي تعملوا موراها. تبعوا معايا حتى لاخر الفيديو. وكيف كتلاحظوا البنات ها نتوما بعد ما درتهم فوق النار شوفوا كيولي ليا بحال داك الماء شرب ليا. هنا غادي نزيدو نضيفوا الكاس يعني الثالث ديال الماء بهذا الشكل هذا البنات. وغادي نخليه حتى وغادي نحرك مزيان، وغادي نخليه يزيد يطيب ليا واحد شويه، واحد يعني حتى يغلى ليا. وغادي نوريكم يعني شنو غادي ديروا من مور الاستعمال ديال هاد الوصفه، يعني ديال هاد الشوفان وهاد يعني الماء اللي درنا له. غنوريكم شنو غادي ديروا موراه. وكيف قلت لكم البنات النار اللي تكون مهيله، ما تكونش يعني مجهده صافي البنات. نخليه حتى يبدا هذا يشرب لي داك الماء عاوتاني، وغادي نرجع معكم نوريكم يعني شنو غديروا له. تلاحظوا البنات ها نتوما القوام اللي خصكم تحصلوا عليه حتى بدا يعني عقد لي مزيان. غادي نخليها البنات واحد شويه يبرد، ما بغيتوش بارد بحال دافي، واحد شويه يعني ما يبردش معاكم، خصو يبقى دافي البنات باش ما يقصح لكمش بزاف ويتعجن. المهم غادي نخليه حتى يدفى واحد شويه ونرجع معاكم. وكيف كتلاحظوا البنات ها انايا ها هو دفى معايا واحد شويه. غادي نضيف لهم زيت جونسون للاطفال تقريبا كيف قلت لكم البنات. غادي نعملوا 3 المعالق كبار. هنا البنات بالنسبه للزيوت اللي هضرت عليهم قبيله وقلت لكم دابا نقول لكم، راه هنايا الزيوت البنات بامكانكم ديروا اي زيوت متواجده عندكم في الدار، سواء زيت اللوز، زيت زيتون كان متواجد، يعني اي حاجه في الدار.
ديروها البنات. بالنسبه لهذا الجونسو، ها نتوما البنات، فعوض كيف قلت لكم اي زيت اللي استعملتوا اي زيت، عملوا نفس القياسات، بحال 3 المعالق كبار او 4 المعالق، راه ما عندهم ما يدير البنات. بالعكس هاد الوصفه هذه راه هي بلسمه البنات، وفي نفس الوقت كيراتين. ما كيخليش، يعني كيخلي واحد الريحه زوينه في الشعر. ما بغيناش حنايا الناس غير يبعدوا من الزيوت ديال يعني زيت البصله ولا زيت الثومه. عملوا غير الزيوت اللي يعني زيت اللوز، زيت جونسون، زيت هذا زيتون، يعني بزاف ديال الزيوت راه متواجدين. بامكانكم تعملوا اي كيف قلت لكم اي زيوت متواجدين عندكم في الدار ديروهم. بالنسبه لزيت الزيتون، هنايا غادي ندير 3 المعالق حتى هي كبار، بنفس اللي درت الجونسو، يعني زيت جونسو. وغادي نخلط البنات هاد العناصر هادو مزيان، وغادي نعملهم في يعني في المونينيكس، غادي نطحنهم. البنات الا قصح لكم بزاف بزاف وما يبغيش يتطحن لكم، بامكانكم البنات تعملوا واحد شويه ديال الماء كيف قلت لكم، ولا الزيوت راه كفايه. المهم البنات هنا غادي نخلط مزيان باش ما نصدعكمش، وغادي نرجع معاكم. لاحظتوا البنات من بعد ما خلطت مزيان، هذا هو القوام ديالو، كيجي على شكل كريم. بالنسبه للبنات اللي ما بغاوش هاد الحبيبات هادو يبانوا، هاد الكحل، بامكانكم تجيبوا اي صفاي، يعني تصفيو مزيان هاد المكونات اللي درت. هاد الكيراتين هذا بامكانكم البنات تزيدوا تصفيوه، ما يبقاش كاع يبان لكم هاد الحبيبات هادو اللي هنايا كما كتشوفوا. الا بغيتو يعني نورمال عادي ديروه كديروه، راه البنات كيعطي واحد النتيجه اللي هي غزاله، واكيد غادي تعجبكم. كيف ما كتلاحظوا هانتوما ولا لي على شكل كريم. وكيف قلت لكم البنات، من تجيو طحنوه ولقيتو قاصح بزاف وما بغاش يتطحن لكم مزيان، زيدوا واحد نص كاس ديال الماء وزيدوا فيه وخلطوا المكونات مزيان. راه البنات كيخلي واحد الرائحه اللي هي رائعه في الشعر، وفي نفس الوقت راه كيرطبوا البنات. جربوا هاد الوصفه هذه وردوا عليا الخبر، اكيد غادي تعجبكم. والبنات جربوها دابا، بغيتكم دابا تنوضوا تجربوها وردوا عليا في كومونتير. وما تنساونيش باللايكات البنات باش تعم الفائده، وبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع خوتكم وحبابكم، وما تنساونيش بالاشتراك كذلك. وهنايا البنات بالنسبه للمده اللي غادي تخليوها، غادي تعملوها يعني 3 ديال المرات في الاسبوع او 2 مرات في الاسبوع، يعني النهار اللي غادي تكونوا غادي تدوشوا فيه. عملوا هذه الوصفه هذه وخليوها البنات شي ساعه او ساعتين في الشعر، راه ما عندهم ما يدير لكم يعني لشعركم، ما فيه حتى شي حاجه يعني اللي مضره، بالعكس فيها مكونات طبيعيه وزوينه. كيف قلت لكم خليوها حتى ساعتين، راه مزيانه البنات. وعملوا عليها بلاستيكه في شعركم وخليوها حتى دوشو. ومن الدوشو غتلقاو واحد النتيجه اللي هي غزاله البنات، غزاله. ما تنساوش تشاركوا يعني هاد الوصفه هذه مع احبابكم وخوتكم، والى اللقاء.